الحياة مجرد وقت، فترة سماها كيف ما بغيتي، اللي كون اكيد انها غادي تدوز وغادي تقضى واحد النهار. فراه الصحاب والخا وحدهم الدنيا، داكشي علاش استغل اي لحظة، اي ثانية مع صحابك، مع خوتك اللي غادي تبقى لك في الذاكرة ديالك. ما عرفتش الوقت اش كتجي. هذه مجرد رسالة بغيت نوصلها قبل ما نبداو ال vlog ديالنا. معكم الراضي، like subscribe، نبداو. Yo واش المرضيين واش المرضيات، معكم الراضي in another video. المهم اليوم الاخوان عندنا vlog، بلا ما نطول عليكم like subscribe ديري. المهم الاخوان الكاميرا كلشي سكت. هادو صاحبي حركوها، ديروا شي حركة. المهم ال plan وما فيه هو دايرين غدا. شوف vlog هربان، شوف طايق في راسي حيت التليفون ملي كنصور به كنكون هكا. المهم شادين كاميرا من عند خويا عبد الرحيم، طبعا هو اللي مخلي ليا كاميرا. المهم الدراري عذبتهم معايا مساكن باش نصور كل واحد ساعة، كنقول لهم وقفوا ديروا فعلوا. يطلع cinématique. فهمتي داكشي يكون هربان قريديس، داكشي professionnel. انت المهم هاد السيد راه سابقني وهو الاخر سابقني، ولكن ما بغاوش يكملوا. علاش؟ الله اعلم. خاص عبد العالي عبد الرحيم خاص ترجع والله. علاش؟ يوتيوب اصاحبي، يوتيوب انت وخوك. هو حتى هذا هو كيغير، كيشوف الكاميرا كيديرها زعما حيد ديك الكاميرا. المهم دراري واحد الطواله، واحد تابعنا. الطوالة، بلاتي بلاتي، الطواله هذه النيشان ديال النيشان، باقي واحد الطواله على هكا على جهة اليمين. لا اله الا الله. وحق الله. راه هنا. اخويا المغرب هذيك ما مسلكش، بغينا نديرو فيها ال cinématique ولكن تمريض. الشميشه والله حتى كنبان واعر، كنبان واعر. هذيك زكريا اخويا فوج فوج. ها هو عبد العالي، دير like subscribe. Like. داك ولاد عمامك ولا داك عمك اللي كيجي من فرنسا. ضربك كتنض كيقول لك oui mon petit-fils، Ça va tranquille. Oui monsieur, mais la France ما عندك ما دير فيها ولدي. صافي جوج عام ما جيت المغرب. Oui oui. دابا نبقى في المغرب 2 شهور. 2 شهور، oui oui. Moi maintenant. هادشي ما كيجيش معايا بحال شي حاجة. وساكنين هنا. واو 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 كيديك معاه. كيقول 2 شهور دابا ما جيت للمغرب. صافي صافي. دراري باقي لينا شي تقريبا كيعجبني شي طاجين. 10 دقائق ونوصلوا. تقريبا. عرفتي الا بقيت شاد لكم هاد الطريق vlog فيه ساعة مزيانه ليا، ولكن راه برا كيقول لك دراري ما ما كاين والو. زكريا طلع لي الدم صافي كشكش نزيد الطيح. مقبله. المهم والله الا خصنا نتحركوا. ولا تعيطوا الكلام صاحبي هو اللي اصدقوا. مسالين ما لقاو ما يدار، بان لهم كلاب قال لك يعيطوا. ها هو وحده سول الدراري واحد زوج. انت شكون ربط الكلاب وخلي الكلاب كتنبح. لا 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 لا. والله وين قزي عليك تلقى ماشي غير غنقصنا. المهم على سلامتنا وسلامتكم. داكشي ديال الطيارة غادي بزاف باش يتسمع. تخين صمكم دابا شي واحد داير لك. المهم احنا دابا شادين. المهم الناس تاع كيديروا ملي يعرفوا هاد البلاصة هذيك. كاين شي شوية. شايره الا سوس بارك. المهم زكريا راه كاع يعني كنطلع. جينا نديرو هنا. اي شوفوا في ال miniature الدراسات داكشي خاص تدرس ال vlog قبل ما تصور. حرقتي علينا ودي. ها هو زكا شو professionnel my manager. هي صاحبي. My manager. المهم ال matériel بعدا باش كنتصور راه ما حط فيه ريال. اصلا حنا كاملين اللي مجموعين راه حمقين. ابي قول له هذا يبدا. شوف الدريات، قولوا عبد العالي يبدا يوتيوب بالرجل. عندي الدريات اصاحبي. لا ماشي ناري، بدا. ما بغاش ايه راه داك الشيء يرجع صاحبي. المهم la chaîne شوف سميتها ال برنس تلتي عاوداني. ما بديتش راه راه ما بيتهاش. ودابا راه مشكلة ما بغى يخلي la chaîne وما بيصلح ولا مشاكل. كيفاش تبدا؟ ورا اخويا كنتسناو فيك حتى عينا. راه قول لا إله إلا قول الدراري لا اله ديالك الا الله. يتسجل. لا كومونتيرات كلشي عبد العالي بالرجوله يا اخوان. دراري التفاعل يطلع راه الفيديو الاخر رونتوها ما جاش هو هذاك راه التفاعل كنطيح. يلا. الدريات هنا فين غنريحو؟ نجي ندبرو في كرتون نقي باش نحطو فوق هنايا ولا يبقى. لا ضرب ما تحط فوق هنايا. شي حاجة اللهم كنجيبو شي نفرشوه. المهم الدراري ايوا تحط الكاميرا في الوسط وكناكلو. بدينا شعلنا هاد العافية يا الماكلة فيك الله صافي. المهم شوف الدراري حتى انستاليو اللعيبات ونرجع لكم. انستاليو ما عشان انستاليو. ايوا نتسناو العافية حتى تشعل الاخوان. دابا راه زكريا مضرب معاهم. اخي بحاجة هي العافية كتبغي تشعل لك والله. بسم الله بسم الله. الدراري هاد اللقطة بزاف فين ديرها ال cinématique حتى هي. شوية الزيت باش تسرع اصاحبي. اسالي الباقه اول هذاك. هادي زكا زكريا ناسيونال جيوغرافيك. عندك المهم شوف القضية عامرة اليوم. نمت تريني على راسك اما الدري خرجوا تريني. ايوا هنا الدري الصغار واللعيبات ها هو عبد الرحيم. الدري صغار؟ لا اللور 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 والعيالات. فهمتي الا ماشي نشدو العيال الا تشدو نحيدو المونتاج ما قادين على صداع. ايوا الحمد لله. غير شعلات العافية ولا شنو؟ ايه هاي شعلات العافية. المهم غادي ندوزو لفقره شوميشه دابا. المهم الاخوان نسينا الموس مشى زكريا يدبر عليه. غتشوفوني مرة هنا مرة هنا. والله حتى زكريا كاين بالله وجبنا موس. الي زكريا دابا ندوزو للطبخ. زيد يلا برافو الدراري زيد. انا ما كنعرفش نطيب. مستر شيف. هادي الملحة le sel او لا بداش الحيت تيسنت. صبر ولكن انا الدراري هذا واحد جايب لينا الكوكايين. اللي شهر لا اللي شهر لا عاد خلصنا الشركة باش الارض تطلع ما كاينش اللي شهر. اي بطاطا والبصله. المهم الاخوان اللي فاش تبغي تغسل شو طاجين غادي نديرو به كلشي نغسلو فيه الخضرة اللعيبات. راه فاش كتهز شي حاجة الياس بقى دير لها كي بحال هكا في الكاميرا باش تفوكس. المهم غادي نغسلو هذا الخير كامل هنايا في الغلاقه تاع الطاجين. كيفاش دوزو لهاد الكاميرا. المهم زكريا هو اللي غادي يعاوني. المهم نغسلو الخضرة هنايا. خصنا لي كلشي سميتو هذيك الرضا. هذا الاخوان اللحم دجاج. الدجاج ديال الدجاج اللحم ديال الدجاج. ايه غادي باش نشرحوا ليهم دابا الخضرة هنا فين كدير تلوح الخضرة تاع كاملة هنا. المهم الاخوان دابا غنقطعوا البصل. ال résultat الدراري شوف القضية الروبهله طاجين على حقو تريكو هي. المهم تريكو بسم الله العافية باقي شعله. اوريك حتى الكاميرا الثانية. واه معنا شي ناس هنا وكلت عليهم الله كيطلقوا لنا مزيكات يضربونا ب copyright وحق الرب نسب لها واقيلا ناسي. المهم الاخوان شوف الطاجين تاعنا غادي نديروه يطيب على حقو وطريقو ونمشيو نكملوا ال vlog تاعنا نتسركلو نشوفوا واش نديرو. يلا بغينا نطلبوا واحد خونا هنا على العود ولكن ما عرفتش واش كي نقول له بيبي نتصور ياك الا بغى هادشي الا بغى واخا صعيبة القضية. المهم راه ديك هي الخايب ولكن غالبا وقيلا كيجيو لهنا على وديت الصغار كيخدموا. لا كيجيو على ود ما عنديش معاك. سير راشد كنشوفوا راه شفتهم ديك الساعة. ما بغيتش نوقفوهم فهمتي. تعيط ليه تصدق موقفو ويصدقها معاك في الاخر يقول لك لا ولا شي لعبه راه ما بلانش. لا اشرب اصاحبي طاجين تسناو هنايا الاخوان. لا سي زكريا. زكريا مقاد معنا. الاخ ديالي والاخ ديال ريوتشي. تمريض ترى على الصلاة صاحبي كاين ننطلينا سترونغ. واخا انا نلقى قرا صح. بارك الله. بارك الله. ها الروح ديالك اللي صحيح. لا صح في الجهد كلشي. تيريريرين هكاك حيدي حكاية لي سكا ما شافك حتى شي واحد. نسى داكشي، نسى نسى. صعيبة وكاين شي. بارك. المهم حركات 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 بركات، فهمتي؟ ماشي تجي وتجلس وما تخلقهاش، صافي غيره. خطر الخطور. المهم غادي نضربوا السلطوات. انا ما كنعرفش عبد العالي هادي علمني اليوم. حتى هو ما كيعرفش. ال coach. كنسوق عليكم. اول coach. المهم ما تخراو بالضحك من الاخر. هاتي هاتي زعما. اجي شي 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 هو الاول. خراو خراو. يا ربي ما يجيش كيما دار شحال هذيك. اجي راه صعيبة. سيرو. ناري يا صاحبي. سي سي حيت ما oui. المهم لكن راه خاص تهز السوا. نعاودها. oui صعيبة في الهبطه تاع الخرا. سلك سلك. احسن من والو. احسن من والو. سي ابقاو معايا حتى نديرو والله تبقاو معانا نديرو. المهم تقلت بعدا. حضري. تي العذاب. صح بركة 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 العواد. المهم فهمتي هاي خصونا العواد على وديت العافية لا طفى نتلاقى مع الطاجين. المهم اخوان شوف الرجل زكريا ها هو دابا راه ما شايفناش ياك. مشينا وخليناه بوحدو ولكن مريض ما قادش يجري وداك الشيء قلنا خليونا نقابل الطاجين. الرجولة والله. شوف دابا نديو ليه الخشب. cameraman كان غادي ياكل رد البال فيك كتحط رجليك. ها هو زكريا كينقي وكيقاد والله. اخوان اخيرا دابا انتم راه تشوفوا هادشي بعد 2 دقائق من ما رجعنا جبنا الخطب راه شي ساعة ونص ولا كنتسناو قتلنا الجوع والله يدا. اجي بعدا راه لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله. لا اله الا الله. اجي راه اجي باغي يتبع. فين حطوا بعدا الدراري فين؟ تماك ها؟ سخون سخون بارسا. oui الصلاة والسلام على رسول الله. عرفتي شحال اجي قصح قصح والله الا قصح. والله مع شوف الطبيب تاع الزوافريه ما كاين ما احسن منه. طاجين بطاطا كيبقبق زكريا طاجين فيها بطاطا الدراري واللحم واللحم فيه الدجاج لحم. ايه المرقه مشات صافي الدراري يلاه يلاه بقاو معنا الماكلة دابا. اخوان ديشارجات لينا كاميرا للاسف غنكملوا بالتليفون جاب الله الاحتياط. المهم ما كناكل ما داوش عليا حتى هنا يكسر ال vlog تاعنا. المهم الدراري يعطيهم الصحة راه ما كلاو والو ما كلاو والو كلاو شوية شوية مزك تبارك الله ظريف. راه شوفوا ال vlog شكون اللي كلا بزاف. المهم هذا اللي قال ما ناكل والو راه ضربنا عليه تماره ما كلا والو. انا انا الاخرين راه مشاو المهم يقضيو غرض مشاو. كان معكم الراضي تهلاو.